قيس الخزعلي ارسل على بواسطة، طبعا بواسطة احد الشخصيات او احد المسؤولين، مسؤولين رفيع المستوى بالدولة، موظف بالدولة رفيع المستوى او مسؤول كبير بالدولة رفيع المستوى، ارسل على الاخ كريكور باكرام موسيس، مدير عام مديرية العلاقات الدولية بمكتب رئيس مجلس الوزراء، مثل ما مثبت وموثق عندي. ارسل عليه وطبعا قال له: اللي تريده انا حاضر، اذا تسعى لي. انا عندي طموح، اريد اصير رئيس على العراق، وانا بالنسبة لي مستعد اتبنى عملية التغيير بالعراق مثل ما صارت بسوريا، واصير مثل احمد الشريع، ومستعد البس بدله ورباط، ويعني ربطه عنق، ومستعد انا اللي تريده من عندي امريكا تتوسط لي، لان هو الرجل حسب ما عرفت انه كريكور، الاخ كريكور يحمل الجنسية الامريكية، ورجل كان هو عند برهم صالح بمكتبه، طبعا يرتب له العلاقات، بس من طلع كونا هو ما متقاطع، ما يريد يدعم رشيد وبقي واحد بامكانية الاخ كريكور بمكتبه، فارسله لمحمد الشياع السوداني مكتب رئيس مجلس وزراء، وقال له: هذا طاقة مالتي، تعرفها انت، طاقة بالعلاقات الدولية، استفاد من عندها. فارسل عليه وقال له: انا مستعد، اللي تريده من عندي، تفتح ويا السفارة ويا اللوبيات بامريكا ويا الادارة الامريكية، تفتح لي علاقات بحيث انا امسك زمام الحكم في العراق، وانا مستعد اللي تريده من عندي امريكا اسوي، مستعد النفط يكون خاص للشركات الامريكية وبخصومات اللي هم يردونه، مستعد كل الشركات الامريكية تجي تمسك النفط عندنا، تنقيب، استخراج، تحويل، كلها يعني. انا حاضر لكل شيء، وانت شفتني، يقول لك روكر، وبلغهم انا قادر على انهاء التيار الصدري واباده التيار الصدري وشفت.